السلام عليكم، j'espère راكم bien. اليوم انا جيتكم فيديو جديد كيف تقوي المسكة تاع اليد كي تخمس مع واحد تعوج له يدو direct واعصاب تاعك. هيا بسم الله. نبداو بوسمو وش اسمها grip training. راهي فوق، شوفوا كيف يخدموا بها، راهي فوق راك تشوفوا. دوكا les pompes على اطراف الاصابع، شوفوا كيف يخدم هذاك السيد، راكم تشوفوا فيه. هيا نصبروا حتى نتين. هيا ودوكا تالي شكارة تاع اسمو، شوفوا الشكارة تاع اسمو normal كاريدو هذيك العدس ولا اسمو، وتبدا تيريها تقبض بهاد اليد وهاد اليد كيما راهو يدير فوق. وش نقولوا ان شاء الله يكون عجبكم فيديو، اسمحوا لنا على الغيبة. ايا peace، يرحم. دقيقة دقيقة، like share subscribe. ايا.